الأهلي بطلا لكأس السوبر المصري. يعني زي ما توقعنا امبارح انه الاهلي طبعا هيكسب، وقد كان احمد عبد الرؤوف زي ما قلنا ساب الكوره للاهلي ولعب اغلب الماتش تحت الكوره الا في فترات قليله. كان بيهاجم وكان يعني ممكن كان يخطف جون او كده، ولكن يعني كان يسترب كان مسيطر، او هو كان ليه السيطره الاعلى والابر هاند يعني طول الماتش. رهان يسرب في الماتش كان في محله. ديانج في خط الوسط كان هو يعني اللعيب المتمرس الاوحد في خط الوسط. بيمرنوا بقاله كام ماتش ان هو يحضروا الماتش زي دوت، وان هو يكون قوي جدا في خط الوسط، وبالتالي اكتر يعني لعيب ظهر النهارده في خط الوسط هو ديانج. اللعيب اللي بدأ يعني افكاره تتغير شويه في الكوره مروان طبعا. اللعيب اللي بدأ افكاره شويه تتغير في الكوره على ايدين ياسروب، يعني ان هو بدأ يبص ويعمل سكان قبل ما يباصي وقبل ما يمرر. ده ما كانش موجود في ديانج. بدأ يستلم الكوره وهو وشه للمرمى، فبالتالي بقى عندنا زائد انه ديانج قوي جدا بدنيا، بقى عندنا كمان لعيب بيقدر يعمل سكان قبل ما يمرر وقبل ما يحرك لعيبه بالكوره حواليه. فبالتالي بقى ديانج دلوقتي لعيب بيقدر يلعب 6 كويس جدا، ويقدر يلعب 8 كمان كويس. وده افاد جدا ياسروب النهارده، مع طبعا مروان. يعني لقطه الجون الثاني مروان عطيه كان يعني لمس كوره من ذهب في الكوره الثاني في الجون الثاني بتمريره طاهر. الاهلي يتحكم يعني في الماتش طولا وعرضا. عملوا كل حاجه في الكوره النهارده. الزمالك يعتبر ما ظهرش غير في فترات قليله، او فترات على فترات بسيطه جدا. الشوط الاول في بدايته كان في سجال رايح جاي ما بين الاهلي والزمالك لحد بدايه الجون، او لحد ما الاهلي قدر يعني يدخل الجون الاولاني. جون عبقري جدا من بن شرقي كالعاده بن شرقي ممكن ما يكونش مجهوده كبير جدا في الملعب، ما يكونش بيتحرك كتير في الملعب، ولكن بن شرقي يعني المهاره بتتحكم في رجله. بن شرقي بيقدر ان هو يخلص قدام الجون بذكاء. لو هتبص على عواد النهارده وهو بيتفرج على الكوره وهي بتدخل، يعني مع ان بن شرقي كان قدام اصلا عواد، يعني عواد كان شايفه وهو بيشوط، ولكن ما كانش من عواد غير ان هو بيبص على الكوره وهي داخله، لا اكتر ولا اقل. شوط اول كان طالع الاهلي فيه متفوق بجون بامتياز، وكان مسيطر على الكوره، والزمالك كان بيلعب